هل يعني التوجه الإعلامي للمثقفين ناقصه حاجة شوية، ولا يعني كان بيخاطب برضو الإليت أو النخبة، ولا كان المفروض ينشر الثقافة بشكل أوسع وبأبسط تعريفاتها يعني؟ والله أنا عندي اقتراح عملي يا كابتن حسن ويا ريت حضرتك تتبناه، إن يبقى في دوري للمثقفين وينزل فاروق جويده كده أيوه. يلعب كوره أيوه. وينزل معاه احمد زويل وينزل معاه مصطفى الفقي وينزل معاه يعني يحصل حاله. بس انا لاحظت حاجه يعني انا اسف اني بقطعك. لا تمام. المثقفين زي الاساتذه اللي حضرتك قلتهم فاروق جويده، العالم الكبير الدكتور زويل وغيرهم لما يقعدوا مع بعض بيتكلموا احيانا في مباراه الاهلي وانبي، تمام، بيتكلموا في تطوير التعليم ولا ما مش عارف ايه، اللحمه اللي بقت فاتحين الملفات كلها كل الملفات. لا انا عاوزه ينزل الشارع. يعني انا عايز المثقف ما يكلمش، يعني يقعد كده يقول لك حتى عندكم في الرياضه وحضرتك استاذنا في المساله دي، يقول لك عندما تستطيع ان تضع قدميك في حذائي تكلم. ما تقدر تحط رجليك هنا اهو يبقى زي ابو تريكه وجده وبتاع وتجيب جون اتكلم. فهي الفكره انه كلام المثقفين هو كلام افتراضي، بعدوا عن الواقع قوي، بقى يعملوا تجارب معمليه، فكلامهم المسافه زادت. عشان كده يفلح قوي مثلا الابنودي لانه قريب من الناس، طبعا. اللغه فاحنا محتاجين في هذه المرحله في بلدنا ان نستفيد من تجربه الرياضه والكوره اللي هي حققت جماهيريه مدهشه. هقول لك انا الفلاسفه، يعني شيلر فيلسوف الالماني ده يقول لك يكون الانسان انسانا عندما يلعب. يعني شوف قمه الانسانيه وقمه فالفكره نفسها انه الكوره والرياضه استطاعت في مصر ان هي تحقق سطوه جباره، فانا لازم استفيد منها على كل المستويات. سياسيا حضرتك عارف كويس اذا كان عندنا اهلي لازم يبقى في زمالك، عندنا الحزب الوطني ما عندناش زمالك، طب ما عندناش اهلي، ما اعرفش بقى يعني هنصنفه ازاي. فانت فكره التنافسيه. بالنسبه للحزب الوطني مصطفى كامل هو اللي كان عمل الحزب الوطني، الزعيم مصطفى كامل طبعا، ومصطفى كامل تقريبا هو بصوره غير مباشره كان وراء تاسيس النادي الاهلي. ده مصطفى كامل وسعد زغلول وطلعت حرب يعني سعد زغلول بالصدفه على فكره يعني. الاسماء الكبيره دي كلها ارتبطت بالنادي الاهلي على اعتبار انه جماهيري، انه نازلين للناس. فالفكره مره ثانيه انه اذا ما قدرناش ان احنا نستفيد من الكوره اللي احنا دايما نقول ان اللعب على المكشوف والمنافسه ما هو موجوده زي ما حضرتك بتقول. يعني في الكوره ظاهره القطبيه اللي موجوده في العالم كله، برشلونه، ريال مدريد، اهلي، زمالك، الافريقي والترجي وهكذا، لازم تبقى موجوده في السياسه. يعني طبعا. السياسه لازم يبقى فيه حزب وطني وحزب ثاني يبقى يعني يضمن التنافسيه والحراك المنافسه بينهم يعني والحراك السياسي. انك كلمتين شعر تقولهم للناس منك وليهم كده هقول قصيده قصيره عشان الوقت يعني. اتفضل. قصيده اسمها تقرير حاله. رجل احمق وسيامي ولطيف اطلق 7 رصاصات في قلب امرأته، والتقرير الطبي يقول انتابته اللوثة بعد تعاطي كم من نشرات الأخبار، إذ قال لزوجته وهو يحاورها صدق الساسة والأحبار، ستعود القدس إلينا دون حروب دون دمار. في لحظة صدق قالت أنت حمار.